ça va؟ ذكروا بلي انت كاتب جزائري. J'endors son. جو Il est حميد. immourable. اش بيه يخرط هذا السيد؟ اسمه يقول la trame الكلاسيك، وش بيه يخرط؟ اش بيه يخرط؟ الكاتب ما يخرطش، الكاتب يقول الصح ويكيف الزطله. علاش؟ جو حميد، نفهموا من كلامك بلي انت تكتب باش تتكيف؟ non، انا علاش تكتب؟ انا نكتب كل يوم، انا نعيش بالكتابه. الانسان normal، عبد normal، كي يجوع واش يدير؟ ياكل ياكل ياكل. انا ما ناكلش، ما ناكلش مدام سبخي. انا نكتب شعر، نكتب par exemple: أنا جوعان كنسمة القردوح في ليل الزردوم المتدقدق في صحاري الزعرور الكرتون الفحشوش. إنسان par exemple كي يمرض، يمرض الإنسان واش يدير؟ مدام يشرب الدواء، يشرب دواء. انا ما نشربش دواء مدام، نقرا la notice برك، نقرا madame، parce que la lecture، la lecture، القراءة هي الدواء، والشعب ما يقراش مدام. هاكي كيف شوية لا باش نقول لكم برك بلي كاتب par exemple الانسان normal كيما حسن، حسن نعطيكم exemple، انسان normal كيما حسن يجيوه les gaz واش يدير؟ واش يدير؟ يكتب en apnée. non خويا، non non، انا ما نطلقهمش، نكتبهم شعر. غاز جاء متسللا في قلب الليل متدهورا، وليت الشباب يعود يوما يرى ما دار الكلون بيا. وشنو هي الكتابات اللي الفتهم لحد الان جو حميد بسبوس؟ شوف خويا شوقي، انا ما رانيش نالف، الالاف هو اللي الفني، فهمتني؟ انا الفت كتب بزاف. انا استلهمت من الكاتبة العظيمة الجزائرية سميره، وكتبت كتاب، نعم، un roman، un roman، un roman سميتو كيفيات وطرق تحضير القريوش. ثم كتبت كتاب في علم الاجتماع، la sociologie، la sociologie، ما هات non، la sociologie، سميتو المأكولات المحروقة في الفرن. صح سي جو حميد، جو حميد، خلينا عرف لنا انت الكاتب، كيفاش تعرف الكاتب انت؟ من هو الكاتب بالنسبة لك؟ نحبس. الكاتب Comme le définit très bien l'écrivain espagnol Marcelo de Meza Benedetto، يقول لك الكاتب هو الزمر، الزمر هو les problèmes. الكاتب ما يعيش، الكاتب يخلي روحه ما ياكلش في الليل كيما سي مراحي ما ياكلش. انا par exemple tellement نحب la souffrance ربيت كلب باش يعضني. انا يعضني الكلب ونشرب، نشرب، نشرب ماء الزهر، نشرب الجريزيل النظاف، بصح ما نشرب الشراب لانه الشراب مضر بالصحه، بصح نشرب البيرة des occasions. les Algériens ما يقراوش جو حميد يا اخي، c'est un constat. Exactement. الجزائريين madame, ils ne lisent pas. Ils ne lisent pas, comme dit le grand écrivain algérien ابن المقفع: تاكل الدجاج، تاكل الدجاج، ما تقراش وتاكل الدجاج. non، الشعب الجزائري علاش ما يقرا؟ هذا التساؤل المغناطيسي انا سالت روحي مدام بسخه، سالت روحي وصبت بلي الجزائريين ما يقراوش parce que يشموا، يشموا. خويا شوقي، كي دير رفعه الشمه ça prend au moins 3 minutes، وكاين اللي يفنوا في الرفعة تاع الشمه. d'ailleurs في الجزائر خير في البوس، كي تكون في البوس خير تخرج موس وما تخرجش كتاب، c'est très mal vu le livre، voilà. كلمة اخيره. جان حميد. انا ما حبيتش نهضر باسمي، حبيت نهضر باسم الكاتب القبرصي طربوقي فيليبي اللي قال لك سيباري واتاكاسا وهيتا لافو برحله كيسبيكلا فلوبس الك، يعني باللغة الجزائريه: السلام عليكم. وعليكم السلام. جان حميد بسبوس، كمال عبداد تحت تصفيقاتكم. شكرا لك كمال، يعطيك الصحة، merci beaucoup. c'était la scène de كمال. بقاو معنا، بعد قليل راح نعود.